السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا فورس د لورنز ولا فورس دو لا بلاص. ايماجينو عندنا واحد البلاصه فيها واحد لو شون بي ديريجي vers le vecteur unitaire EY، بمعنى داخل لو سونس ديالو هو لو سونس ديال الفيكتور اللي داخل ليكرون صافي. وافترضوا ان عندنا واحد لا بارتيكول اللي عندها لا شارج بوزيتيف، مثلا بروتون مثلا. تري بيان. دابا هنايا افترضوا ان طلقنا هذا البروتون بواحد لا فيتيس في. الحاجه اللي كنلاحظوها في هذه التجربه هي ان هذا البروتون هذا ملي كنطلقوه بواحد لا فيتيس في كيطلع للفوق. كيفاش كيطلع للفوق؟ يعني كاين واحد لا فورس كتطلعو الفوق، ما كتخليش غادي في ديك لو سونس ديال او اكس، حيت هذا هو او اكس، كتخليه يدور ويطلع ل او زد. داكوغ. شنو مشينا كنديرو؟ شدينا نفس لو بروتون وديناه في لا فيتيس اوبوزي، يعني واحد لا فيتيس لي سونس ديالها موان او اكس. شنو لاحظنا؟ لاحظنا ان هاد لا بارتيكول كتهبط لتحت، بمعنى كاينه واحد لا فورس كتخليها تهبط لتحت. دو ميم فاصون عاوتاني شدينا نفس لا بارتيكول وعاود ديناها لتحت، بمعنى طلقناها بواحد لا فيتيس لتحت، هابطه لتحت. شنو دارت؟ عاوتاني دارت الجهه اليمين، يعني واحد لا فورس خلاتها تدور للجهه اليمين. عاوتاني نفس الحاجه، خدينا ديك لا بارتيكول نفسها وطلقناها بواحد لا فيتيس في vers le haut. شنو لاحظنا؟ لاحظنا واحد لا فورس كتدفعها للجهه ديال اليسار. هنا شنو كنستنتجو ان هاد لا فورس عندها علاقه بلا فيتيس وبلا شارج. لو شون بي مازال لحد الان ما تاكدناش. شنو مشينا كنديرو عاوتاني؟ هاد المره لو شون بي خدينا لو سونس ديالو اللي هو لو سونس موان او y، بمعنى خارج عندنا لو فيكتور بي خارج من ليكرون صافي. وشدينا هاد لا بارتيكول وديناها بلا فيتيس في بحال اللي درنا في الاول. شنو لاحظنا ان اف هاد المره كتهبط لتحت، ما كتطلعش للفوق. نفس الحاجه عاوتاني الا ديناها بواحد لا فيتيس اللي هي على اليسار، نلقاوها العكس ديال ليكسبيريونس اللي فاتت، يعني لا فورس كتطلعها للفوق، يعني لا بارتيكول كتطلع، ما كتبقاش غاديه بديك لا فيتيس في نفس لو سونس. شنو مشينا كنديرو؟ قلنا واش هي البروتون اللي عنده هاد الخاصيه ولا لا. شدينا الكترون وديناه بلا فيتيس في لو سونس موان او اكس، يعني vers la gauche. لاحظنا ان لا فورس نفسها كتطبق على هاد لا بارتيكول اللي هي الالكترون، ولكن كتجرها لتحت. هنا شنو كنستنتجو ان هاد لا فورس اف بروبورسيونيل لا شارج، حيت منين كانت بلس مشات في هاد لو سونس، ولا منين كانت موان مشات لو سونس اوبوزي. ولاحظنا ان اف بروبورسيونيل لبي، حيت ملي كان لو شون بي سويفون او y كان لا فورس مثلا هنا في هذه الحاله لا فورس كانت هابطه لتحت، ومني كانت كانت طالعه الفوق، ومني كانت موان او y لقينا العكس، يعني انها بروبورسيونيل لبي. ولاحظنا ان اف بيان سور بروبورسيونيل لا فيتيس، حيت ملي غيرنا لا فيتيس تغيرت حتى اف. دو فاسون جينيرال هاد اف اللي هي لا فورس د لورنز كتكتب على شكل Q fois V فيكتوريال B. هذه هي لا فورس دو لورنز. غادي تجي وتقول لي باش عرفت لو سونس ديال اف. لو سونس ديال اف عرفتها بلا رègle des 3 doigts de la main droite. شنو كنديرو؟ هاد لو بوس
كنعطيوه الفيكتور باغ اكزومبل اف، وهاد الصبع الثاني كنعطيوه في، والثالث كنعطيوه بي. يعني الا كانت في غاديه هكا و بي داخله لداخل، اف غتكون طالعه، ولكن ا كونديسيون. شنو هي هاد لا كونديسيون؟ هي ان هاد لا شارج خصها تكون بوزيتيف. علاش؟ حيت الا كانت نيجاتيف هاد لا شارج هادي غترجع نيجاتيف، بمعنى كلشي غادي يتقلب، لا فيتاس غادي تكون غاديه في هاد الاتجاه. ولكن راه هاد اف هي موان في فيكتوريال بي، بمعنى واخا هنا بي غتبقى في هاد لو سونس و في هاد لو سونس، اف غتقلب. هادي في الحاله ديال الالكترون مثلا، ولا لا شارج نيجاتيف اون جينيرال. داكوغ، اف كنعطيوها لهاد الصبع هذا، و بي لهذا، و في لهذا، وكنشوفو لو سونس ديال اف. كنعطيو في لو سونس ديالها و بي لو سونس ديالها، و اف كنعرفو. داكوغ، دابا لحد الان شفنا لا فورس اللي هي لا فورس لورينز، ولكن عندنا هاد لو كا ديال لي بارتيكول، يعني واحد الديستريبيسيون ديسكونتينيو. دابا غادي نمشيو نشوفو شنو غادي يوقع الا كانت ديستريبيسيون اللي هي كونتينيو، يعني سوا يكون عندنا ان فيل يعني ديستريبيسيون فيليفورم، ولا اون سيرفاس يعني ديستريبيسيون سيرفاسيك، ولا ان فوليوم يعني ديستريبيسيون فوليوميك. خدينا المثال ديال ان فيل اللي كيدوز منه واحد الكورون اي، وعندنا واحد ديبلاسمون، مثلا نختاروا واحد ديبلاسمون اللي هي دي ال. داكوغ، دابا غادي نشوفوا ديك لا فورس اف شحال غادي تساوي لنا. نذكروا بلا فورس لورينز، لقينا ان اف كتساوي هي كيو فوا في فيكتوريال بي. ونسينا بي، نفترضوا ان بي مثلا في هاد لو سونس، ان عطينا واحد لو شون اكستيريور اللي هو لو سونس ديالو. قبيله شفنا ان هذه هي او زد وهذه هي او اكس، وهذا لو سونس هو او يغريك. او يغريك، دونك هاد بي سويفون او يغريك. دابا غادي نشوفوا العلاقه ما بين في و كيو وهاد اي و دي ال. نفترضوا ان عندنا في هاد ليليمون دو لونغور دي ال، يعني في هاد الطريف الصغير ديال لو فيل، عندنا واحد لا شارج اللي هي دي د كيو. كيو هي لا شارج توتال، ولكن دي د كيو هي لا بارتي الصغيره اللي كاينه في هاد دي ال. نقولوا سوا دي د كيو une charge partielle contenant dans la longueur dl. يعني f هاد المرة شنو غتكون كتساوي لي؟ غتساوي لي دي د كيو فوا لا فيتاس ديال هاد لي شارج فيكتوريال بي. و في شنو هي لا فيتاس. لا فيتاس شنو هي لا لونغور ديالنا اللي هي في هاد الحالة ليليمون ديالنا دو لونغور هي دي ال سور دي تي اللي هو لو طون باش مشينا من هنا لهنا، هذا هو تي. دونك هاد في نقدروا نرجعوها كتساوي دي د كيو فوا دي ال سور دي تي فيكتوريال بي. هاد دي تي
نردها لهاد الجهة بمعنى ترجع لي هنايا ديت كيو سور ديت تي فوا دي ال فيكتوريال بي. وشنو هي ديت كيو سور ديت تي؟ لا فارياسيون دو شارج دون لو طون هو لو كورون، حيت لو كورون شنو هو الموفمون ديال لي شارج فواحد ليسباس بوندون واحد لا دوغي دو طون اللي هو تي. داكوغ، يعني اي كتساوي ديت كيو سور ديت تي. في هاد الحالة نلقاو ان اف كتساوي لي اي دي ال فيكتوريال بي. هذه هي لا فورس de la place. نحاولوا دابا نديرو ريزومي لهذا الفيديو هذا. شنو شفنا؟ اول حاجه شفنا لا فورس دو لورنز. شنو شفنا في لا فورس دو لورنز؟ شفنا ان اف كتساوي لي كيو فوا في فيكتوريال بي، وقلنا كنعرفوا لي السونس ديالها بلا ريغل دو لا مان droite. وشفنا لا فورس de la place اللي هي اف كتساوي لي، خدينا اكزومبل ديال ديستريبيسيون فيليفورم، كتساوي لي اي دي ال فيكتوريال بي. هادي في ديستريبيسيون فيليفورم، ولا الا بغينا اون جينيرال مثلا في ديستريبيسيون سيرفاسيك غتكون هي شحال؟ هي جي اس فوا دي اس فيكتوريال بي. هادي في لو كا سيرفاسيك. في لو كا فوليميك اف تساوي لي جي فوا ديت في فيكتوريال بي. هذا لو كا فوليميك avec G شنو هي رو فوا في، و جي اس هي سيغما فوا في. بهذا الشيء غادي نكونوا سالينا الفيديو ديالنا. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الفيديو، وإلا كان شي استفسار ولا شي سؤال شي حاجه ما فهمتوهاش حطوها في الكومونتير. وإلا عجبكم الفيديو متنساوش ديروا لايك. السلام عليكم.